السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أخواتي جيت بيت نقدم لكم هذه الأكلة الصينية اللذيذة والمشهورة اللي نوي بالخضار وبالدجاج. تتجي رائعة، تتجي سريعة وسهلة، وكيف تتشوفوا منظر ومذاق هائل. أول حاجة احتاجت لها هي البصل، ها هو كيف تتشوفوا شحرته. زيت توابل اللي كان ابزار، زنجبيل، خرقوم والملح. وهنايا صدر ديال الدجاج نقطعوه طريفات صغار. هنا البنات تقدروا تخدموا يا بالدجاج يا بالكروفيت يا بالحوت، يعني باي حاجه تعجبكم تقدروا تخدموا في هاد لينو، تيجيو لذاذ باي حاجه درناهم تقدروا يجيو بنان. ها نتوما نشحر انا هاد الدجاج مع البصل مع العطريه ولا توابل، نشحروه مزيان، نخلطوه مزيان باش تشرب لينا هاد الكركم وهاد الابزار وزنجبيل والعطريه اللي درنا فيها، ونخليوها تطيب هاد الدجاج ونمشيو نوجدوا الخضر ديالو. في مقله اخرى تنوض تندير فيها زيت الزيتون، ها هي مقله اخرى ندير فيها زيت الزيتون، ندير فيها البصل، بصله وحده قطعتها طريفات صغار، ونزيد الخضر تدريجيا، يعني كلهم نزيدهم. هنا البنات الخضر اللي عندكم موجوده تقدروا تخدموا بها، هنا انا خدمت بداك الشيء اللي كان عندي متوفر. نزيد الملح، نخلط هذا البصل، او تتشحر لي البصل، شتو تيولي دبل. تنزيد هنايا ها هي الجلبانه عندي مكونجليه، وعندي هنا لي شامبينيون ولا الفطر متوا مكونجلي. كيف قلت لكم في هاد لا غوسيت تقدروا تزيدوا اي خضر عندكم. هنا عندي الجزر مبشور، وعندي القرعه حتى هي مبشوره، ولكن مبشوره بطريقه مختلفه. بغيت يكونوا شكيلات ديال الخضره مختلفين، تقدروا تبشروها عادي، تقدروا تبشروها تقطعوها هكا، تقدروا تقطعوها مربعات، يعني تتبقى اختياريه. لان هاد لي نوي تيجيو لذاذ وتيجيو المنظر ديالهم بهاد الخضر الكثيره اللي انا تيكونوا تناكلوا واحد الكميه وفيره من الخضر فيهم، تتجي رائعه في المنظر. وتشكلوا بالخضر اللي عندكم واللي عندكم موجوده. عندكم الكركم هنا زدتو، عندكم خضر تاع الكونجلي تتباع اكسبري على حسابهم ديروها. عندكم هكا الخضر تاع الدار تاع المنزل تنخدموا بهم، قطعوا الخضره اللي عندكم موجوده وديروها فيها. هانتوما كيف شفتوا ضفت الكركم، ابزار او فلفل اسود، كركم، زنجبيل عفوا، نخلط مزيان هاد الخضر وما تنضيفش ليها نهائيا الماء. فلنوي البنات الخضره ما تطيبش داك الطياب اللي تنعرفوا به الخضره تطيب هاريه، يعني نو هنايا تطيب الطياب تتبقى شاده في راسها، تنبقاو نحسوا بها تنكروكيوها في فمنا، تنبقاو تنحسوا بها بلا راه كاينه الخضره. يعني ما تخافوش منها وتقولوا الجلبانه راه طيبش لينا ولا هكا، لان تتبقى ضروري فيها ديك الاحساس بلا تنحسوا بالخضره تناكلوها. كيف تعرفوش الصين ولا الشينوا ما تيطيبوش الخضر بزاف، تيشحروا الخضر كثيره وتيشحروا بهذه الطريقه تجيهم رائعه. ومنها صراحه راه جات تجي لذيذه، يعني راه تعجبكم ان شاء الله. نتوما دابا ها هو تيبان لكم حداها، تنوريكم الدجاج تا هو اللي طاب، شتو ها هو صافي طاب لي هنا الدجاج وها هي الخضر. دابا نمشي نوريكم لي نوي. هنا لي نوي البنات يكونوا عندكم دوك اليابسين تنطيبوهم عادي، نسلقوهم في الماء ونعاودو نضيفوهم لهنا. يكونوا عندكم دوك اللي تيكونوا فازقين تيتباعوا ديجا فازقين، هادوك تنديروهم ديريكت في المقله، يعني ديجا هادوك تيكونوا طايبين نص طيبه.
ولي نويا البنات يكونوا على حسب لوغو، يعني كاينين اللي تيكونوا بالكركم، كاينين اللي تيكونوا بيضين يعني عاديين مسلوقين بالماء صافي عاديين. هنا ضفتهم بجوجهم، انا كانوا عندي بالكركم وكانوا عندي عاديين، يعني بجوجهم يبانوا لكم ان شاء الله بلا راني ضفتهم. هما هادو الكلاسيك هما تيبانوا لكم، شفتوهم هادو هما البيضين العاديين. ومن بعد نوريكم حتى دوك اللي كانوا عندهم في الكركم، يعني تيكونوا على حسب كل لوغو ديالو. انا درتهم اضفتهم بجوجهم لان بغيتهم يجيو بجوجهم. وتقدروا تهزوا غير هادوك اللي تيكونوا يابسين تيتسلقوا في الماء كيف قلت لكم. شوفوا تيتباعوا في هاد لي ساشي بحال هكا، راهم دايرين شكل سباغيتي، هما شويه غلاض عليها. وهاد الطبق الصيني راه مشهور في الصين، تيديروا بهذا الشكل ولا تيديروا بشويه ديال تيديروا بالماء، يعني تيكون جاري، تيكون فيه المرق ديالو جاري، يعني تيديروا كاع اشكال. ان شاء الله نوريكم هاد المره هاد الطريقه، وان شاء الله المره الجايه نوري لكم بالطريقه اللي تشرب كيف الشوربه. هنا احتاجيت 3 ديال لي ساشي، هما شفتوهم، ها هما وريتهم لكم لي ساشي ديالهم. دابا في التحريك نحاولوا عليهم باش ما نخسروهمش، تنحاولوا نحركوا، تنخدموا بجوج معلقات وتنضيف لهم داك الدجاج وتنحرك. هانتوما شفتوا تنخليهم تنبدا بشويه عليهم لحدهم تيقيسوهم، تتقيسهم لا شالور من حدهم، تيقيسهم هاد السخونيه ديال المقله، وهما تيطلقوا كتر وتيتحلوا كتر، وانا تنبقى تنحل فيهم هكا. نتوما دابا نزيدهم حتى الدجاج اللي طيبنا، وراه ما تيستغرقش نهائيا الوقت، يعني راه دغيا هاد الطبق دغيا تيوجد. هانتوما شفتوا بجوج معالق تنحاول باش ندخل هاد لوغو هاد الخضر، وباش يعجبكم هادي تياكلوها الوليدات الصغار. كيف تعرفوا هاد الشكل ديال لي بات، لانهم هادو بات ولا سباغيتي ولا داكشي تيبغيوهم تيفضلوهم الدراري الصغار، ولكن بهاد الطريقه تناكلوا بزاف ديال الخضر معاهم. تناكلوا واحد الطبق لي كومبلي، طبق اللي فيه الخضر وفيه الدجاج، تيجي رائع. نخلطهم انا، ومره مره تتبان لكم برا راني تنحل، وتنبغيها تشرب ليا هاد المذاق وهاد البنات. على فكره عندكم صوص صوجا، هذا تيبغي بزاف صوص صوجا، انا ما كانش عندي متوفره هاد المره ما درتوش فيها، ولكن عندكم صوص صوجا زيدوها بكثره، راه هي اللي تتبدلي داك لوغو، تدير داك تنحسوا بلا تناكلوا بحال الشينوا. كيف تعرفوا هما من اطباق ديالهم الرئيسيه تخدموا بزاف بهاد لي صوص، بهاد لي صوص ديال الصوجا تجي واحد النكهه ديال فمي ديال هكا، تجي واحد النكهه مختلفه على عاداتنا. منها تندخلوا في الكوزينه، تندخلوا اشياء جديده وتنبدلوا. نبقى عليه انا مره تنحركها حتى تتشرب، ونخليوها تنقص البوطه، يعني هنايا باش ما تحرقش لكم وما تلصقش لكم. كيف تعرفوا لي باتي لصقوا، باش ما تلصقش لكم نقصوا البوطه وخليوها تشرب مزيان في المقله. وها هما كيف تتشوفوا. نتمنى من الله تنال اعجابكم. وصفه سريعه لنوي على الطريقه الصينيه، تجي رائعه، تجي لذيذه وتجي سريعه التحضير. ومنها كلينا خضار، كلينا لي بات، كلينا الدجاج، يعني طبق اللي طبق اللي فيه كل شيء. نتمنى من الله ينال اعجابكم. ما تنساوش اشتركوا في القناه، فعلوا الجرس كانت اول مره تزوروني. فعلوا الجرس، خليوا لي كومونتير، لايكيو لا فيديو، وصلكم ان شاء الله الجديد.